Beste klant, kassa 5 gaat voor u open. Dit is een pinkassa. Bij deze kassa kunt u alleen pinnen. Ja, zo kan ik wel niet vinden. Kapot, man. Wat een reactie. Je ziet er nog aardig heel uit. Ja? Nee, 12,50. Oh, oké, is goed. Dan zie ik je dan. Hemden. Even kijken hoor. Kijk. Nou, ik hoop dat morgen weer binnenkomt. Ja. Dit is bij ons ook. Oh. Ja, ik ben er nog. Ja. Als die rode papieren die. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا نزول عند رغبة بعض المتابعين، قالوا صور لنا المحل من الداخل، كيف البضاعة وكيف الناس، يعني إذا عندهم وما عندهمش. هاكم شفتوا خاوتي المحلات أن عندهم فعلا نسبة عالية من كورونا، تفات 10,000 إنسان مصاب وعندهم أكثر من 1000 وفيات، لكن المحلات كلها معمرة. علاش؟ هذا من التنظيم والتسيير، حكومة تخمم في الشعب. شفتوا المحل خاوتي، شفتوا كل حاجة موجودة، بدل الخبز كاين 20 نوع، البطاطا كاين 20 نوع، الحليب والاجبان من كل الانواع، اللحوم من كل الانواع، الخضر والفواكه من كل الانواع، كل شيء موجود، ما كاينش حتى حاجة ناقصه. يكذب عليك اللي يقول لك راهم عندهم، صحيح يجوا الناس في لاديب، يجوا الناس داو فرغوا كلش، بصح غدوه الصباح تعمر كلش. الحكومة ما خلاتش فوضى، ما جابش 15 شكاره دقيق ل 500 عبد يستناو في الدقيق. الحليب حكومة كاملة تندب على الحليب، مع الاخر بوناطير وطالع مع باش قاعد يقود، والوزير طالع يكذب عليهم، قال لهم راه جاو استقبلتوا ودرتوا وما على باليش. ايش شكون اللي راه يمنع فيهم مالا؟ مادام انت استقبلته الوزير ما عندوش قيمة في البلاد، انت استقبلته وجهات اخرى تقول لهم لا لا. علاش؟ لان شوف كاين صراع في البلاد هذيك، واحد يقول ايه والثاني يقول لا لا، الاخر يقول ايه والاخر يقول لا لا. وهذه هي الحيلة اللي راهم مرقديننا بها 60 سنة، وهم كل ياكلوا من قصعه واحدة، بالمعارض باللي ماهوش معارض، سراقين ونهابين. قلنا لكم تخطونا وتعفونا، ما تحقوكمش تهضروا معنا وما تحقوكمش تكونوا حكومتنا، مش بالقوة ومش بالسيف. ها من المشروبات، شوفها شوفها les stocks، شوفها داروا بالزيادة، داروا بالزيادة. علاش داروا بالزيادة؟ parce que عارفين باللي كاينه ازمة، وجدوا كلشي زيادة. شوفها ها، شوف المحل ها راه معمر. اليوم راه 1/4، اليوم 1 ابريل، باش ما تقولش هذا الفيديو راه مزور، راه قديم. 1/4 في اوج الازمة، عندهم اكثر من 10,000 مصاب. و1000 ميت، 1000 ميت. شوف المحلات كيفاش معاه، شوف هاي الاجبان، ها شوف هذا الفروماج اللي راكم، ها شوف ها المحل معمر، ها الحليب اللي راكم الجزائريين مساكين مشتاقين القطرة تاع الحليب، ها شوف ها والسكر، ها والسكر، ها شوف الانواع تاع السكر شحال، شوف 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 الحليب اللي يقعد برا مش يحتاج يدخل الثلاجة، ها والبيض، ها شوف الماكلة، شوف شوف حتى اي ما كاينش حاجة ناقصه، ما كاينش حاجة ناقصه، ما كاينش حاجة ناقصه، ما كاينش ازمة ناقصه. المحلات حلين، ها محلين محتفظين بالقانون، كل واحد يبعد على خوه متر ونص، ما يقربوش، محترمين رواحهم، لانه ما كاين كل شيء كاين، مش محتاج يجري ويدز. Bon لا اله الا الله محمد رسول الله. نكمل القضية نتاعي، والله يجازيكم بالخير وسامحوني، بارك الله فيكم.